اللي تعدى على الجزائر، اذا كان استلمت الامور، اللي تعدى على الجزائر ولا تعدى على جزائري في الخارج تكون قضية اخطر مما يتوقعوا. ما كانش سكات، الكرامة تاع الجزائر ما تهانش، الشهداء ما ماتوش باش نتهانوا وباش البلاد تتهان. تبون درنا فيك الثقة، بابانا درنا فيك الثقة، خونا عندهم الصح. القبايل الفحولة عندهم الصح. حنا سنينا عليك ما درت لنا والو. هذه تقول المسؤولية طيارة ما تقدرش تجيبها لنا الجزائر، من الجزائر للترك ما تقدرش تجيب طيارة. واش من المسؤولية اللي غايديها؟ هذا ما كان، هذا واش يقدر يدير؟ ما عندي الحق. شوف لنا حل. واحد امراة enceinte ما شوفها، راجل مات البارح، واش من مسؤولية تديها؟ تخبط والبرد، البرد راه جمعين في الارض. عندك ديرها اختك، ديرها امك، ديرها بنتك. جبتونا مسؤول وقالوا بلي consul، قال لك نجيب لكم الماكلة، ما كاش صوف الماكلة تاعك. جبت لنا قال لنا كوفيطات، ما كان حتى كوفيطه. واش من مسؤول؟ قايد هو في ال passeport. قال لك عندي حلين، عندنا حل واحد، دينا بلادنا. On n'a pas besoin de manger. J'ai besoin de rentrer dans mon pays. Voilà. تبون ou pas تبون. اسمع، مليح، ادي روحي مليح.